السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. وياكم اخوكم علوش عراق، واليوم جبنا لكم حلقة جديدة، شلون نجمع 800 نسر الى 700 او 1000 نسر حسب قدرتك على التجميع باليوم الواحد. اعيد واكرر، باليوم الواحد. يعني هسه انا اقدر كل يومية اجمع 700 نسر الى 800 نسر، بس شنو؟ حسب ما يوم اجمع 300، يوم اجمع 700، يوم، يعني حسب يعني قدرتك. انا اكثر مرات يغدر بي النت، هسه تشوفونه نت يعني ضعيف كلش. اول ما نبدي، يعني هسه شوفوا، هاي البارحة كانت 0، اليوم جمعت سوتهن 740، وعندي باستطاعتي منا لليل وبالليل اكمل، يعني اوصل اقدر فوق ال1000 حسب نشاطك. هاي الثغرة الأولى راح نتطرق عليها بالشرح، والثغرة الثانية شلون تفتح الكواتم. يعني هسه هاي شوفوا الكواتم، انا هاي هسه شوفوا اكو اسلحة هسه من تفتحوها لازم تقتل فوق ال1000 الا شنو تفتح. هسه انا قتلت 100 واحد الا فتحت الكواتم، بس انا من فتحت الكواتم ظلت كذا وصلوا 500. شلون تفتح الكواتم والنواظير؟ هسه انا شوفوا فاتحين كلهن، يعني هسه الكاسح الجبار، الكاسح الجبار، اي سلاح تقدر، حتى لو الاسلحة جو ال7، يعني ذول مستواهم بعدهم يعني مبتدئين. اول شغله هسه اتطرق لها يعني فتح الكواتم. شو تحول؟ تحول درع الساموراي. هسه اقول لكم ليش درع الساموراي. لا احط، انا اضوج الا ارتبها. ليش اقول لكم درع الساموراي؟ شوفوا، خوذة درع الساموراي، خوذة درع الساموراي شو يطلب؟ ستزيد اختيارات جسدية من مجموع السلاح الرئيسي. يعني من كل ما تذبح، يعني هسه انتم من تقتلون بالسلاح مثلا يزودك 10 XP للكواتم والهاي، بس اذا تذبح الذبح الوحدة تعادل 5 كتلات بالسلاح، يعني 50. فكل ما تكتل، يعني تذبح لك فد 200 الى 250 ذبحة تفتح الكواتم كلها. يعني هاي بسيطة جدا. الشغلة الثانية شلون تجمع نسور. شلون تجمع نسور؟ هسه انتم مثلا تحولون الشخصيات مهمة، لو تحطون مثل هاي جوائز مباراة عن مخططات وعلى ال loot، او تخلوها على الخوذة وعلى النسور. تخلوها على الخوذة وعلى النسور راح تلعبون. اول شغلة مثلا دخلت مهاجم، من تدخل مهاجم راح تلعب، الطوك نسور استمر بالمهاجم، صوت على الخريطة واستمر. ما الطوك نسور مثلا حول على الكشاف، الطوك بالكشاف استمر. ما الطوك بالكشاف حول على المهندس، حول على النوبي. يعني لا تستمر على فئة واحدة. يعني هسه انتم تقدرون تحطون فئات اكثر من وحدة، وتقدرون تجربون بالقناص بالهاي الاي فئة، حتى لو تقتل لك واحد، مو الا هاي انت تريد اهمك نسور. فمثلا تقدر تجمع بالساعة او بالساعتين او ب3 ساعات، تجمع لك فوق ال 200، 300 الى 400 نسر، وراح تستمر. وانا هسه مثلا العب بالنهار من الساعة ب 12 الى حد الساعة بال4 وال5 العصر، فد 5 ساعات اجمع لي فد 300 نسر، وبالليل استمر فد هم 300 الى 400 نسر. راح على حسب لعبك، يعني انت مو نايم او مرتاح او هيك وتريد 1000 نسر يجيك. الشغلة الثانية يفيدك تجمع النسور، يعني اوقف لي، ماكو هسه عروض حصرية. مشاهدة الفيديوهات، هسه من يشاهد فيديوهات راح يعطوك نسور. يعني من شاهد فيديوهات، يعني شاهد فيديوهات تقدر باليوم 40 نسر على مشاهدة الفيديوهات. وشغلة ثانية قلة منتبه له، التسجيل اليومي. التسجيل اليومي يعطيك 15، فانت بدل ما يعطيك 15 تروح للهدايا، شاهد فيديو يعطيك لاعب قوي مجانا، مثلا 10 دقائق الى 20 دقيقة من شاهد يعطيك اللاعب قوي، تروح تاخذ التسجيل اليومي 30 بدل من ال 15. يعني هاي الشغلات البسيطة تحصل نسور. يعني ذني الاحداث، الزمن، التحديات تحصلهن، يعني تلم لك فد 100 نسر بس من التحديات، والتجميع يبقى عليك حسب لعبك انت الاستمراري. لحد الان انتهت حلقتنا. انا ما اريد اطور الفيديو، لان اذا اريد اصور game او شيء لازم اصور game كامل، فانتم جربوها وما راح تخسرون شيء. يعني حسب لعبك، مو انت تريد نايم او شيء وتريد تجمع لك 1000 نسر. فانتهت حلقتنا وياكم، وراح اترككم مع game كاسح، ومع السلامة.